انا رايح من نشتري حتى راني رايح. انا هنا، انا رايحين للجمعية هذوك. يا الجمعية هذه كسروا لي راسي مصباح، جمعية مش جمعية جمعية. ايه بصح اللي يحب الخير يصبر له. يا ولاتي قلقه دوك اللي جيت. الله اسمح لي. ايه الحفلة هنايا الحفلة. شنو ايه ولا غير صاحبي هذا على بالك. اروح السعيد الله يسرك. ولا غنشوف نسلم عليه برك سمح لي. اروح السعيد اش نسلم عليه يا خويا. يا صاحبي نبارك له. يا ولدي واش من تبارك له، راه وصلني ومن بعد بارك والله قعد انا راه نبدا دوك، انا راه نبدا نقلق لك صاحبي وصلني خويا الله يسرك، الله يبقى عليك سر وديني ورا اصلا نعيط الطفل اللي كان معايا. صح يا سيدي نعطيك لغز، نعطيك لغز يا سيدي. نعيط الطفل مش من نعطيك لغز، نعطيك لغز. شريكي تكون تمشي تلقى صاحبك في الطريق عرسو ما تهبطلوش. ما نهبطلوش صاحبك يا نسلم عليه صاحبك يا رواح اخويا واش ما تهبط تسلم عليه هذا. اصلا انت عقب لي كان معانا هذاك عقبوا لي. قالوا دازني مع واحد مالاد واحد مهبول والله. والله دازني مع واحد مهبول يا خويا، خويا سرق عمار منا. قلت لي معرسك. معايا ياسين تيب. لا لا المغني ولا غير معايا ياسين تيب معايا. اروح اروح يا صبرا الله ربي يهديك. قول لهم بنيت صاحبي يرحم بابك. واش من ضمن الله اكبر. الله اخويا bien لاباس. ياسين ça va خويا. معليش نديرو معاك فوتو. واش ياسين حرامي ديالنا صحراوي.